بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إذا نظرا لضرورة احنا دائما نشوفوا الأسئلة تاع الطلبة، كيبان بعض الطلبة لقاو مشاكل في تمثيل النقطة جي أو البحث، وأنا جيت النقطة جي بالنسبة في النقاط أ و ب. حنا نديرو مثال من التطبيق. يبدا عندنا مثال 1 2 3 4 5 ثلاث أمثلة على مرجح نقطتين وزوج أمثلة على تمثيل نقطة جي مرجح 3 نقاط مرفوقة بطبيعة الحال بالمعاملات ألف وبيتا وغاما. حنا أعزائي الطلبة قلنا المرة اللي فاتت بلي المرجح إذا كان وجد فهو وحيد. المرجح إذا كان وجد فهو وحيد، يعني ما يصلحش السؤال يا أستاذ وكون تكون عندنا نقطتين اللي جي. المرجح إذا كان وجد نقطة جي فهي وحيد. وضعنا بون. الحل راح نشوفوا الحل، راح نشوفوا مثال الأول. عندنا أ جي تساوي 3 على 2 نواج من ب. شوفوا نعطيكم ملاحظة أعزائي الطلبة، هذا التلميذ دائما لازم يشوف المعامل تاع ب أ ولا أ سي ولا إذا كان المعامل هذا أكبر من الواحد، إذا كان المعامل تاعو أكبر من الواحد ماذا بينا أن النقطة أ و ب مش بها ماذا بينا نقربوهم من بعضهم. أما إذا كان نعطيها لكم قاعدة معامل شعاع إذا كان الناحيتين، الحالة الأولى إذا كان معامل الشعاع يكون ألفا. إذا كان ألفا أكبر من واحد ماذا بين النقطة ألفا أ و ب وش بها نقربوهم من بعضهم. النقطتين يقتربان، هذا من الأحسن. أما إذا كان ألفا أقل من واحد ماذا بك النقطة أ و ب بعاد من بعضهم. النقطتين تبتعدان، فهمنا ماذا بينا بعدهم من بعضهم. هنا لاحظ 3 على 2 هي 1.5 يعني يسمى راهم أكبر من واحد ماذا بين النقطتين بعدهم من بعضهم. إذا نحطوا هنا نقطة أ نحط هنا نقطة جي تمام. أكبر من واحد قلنا أكبر من واحد ماذا بينا نقربوهم من بعضهم. عفوا نقطة هنا أ نحط هنا نقطة ب ونصوا بيناتهم. احنا قلنا نقطة المرة اللي فاتت باللي نقطة مرجح نقطتين فهو يحافظ على الاستقلالية. تسمى نقطة جي راح تكون محمولة على ماذا؟ محمولة على القطعة المستقيمة أ أو حامل القطعة المستقيمة أ. راح تكون على الحال. إذا واش قلنا المرة اللي فاتت؟ راح ندرسوا الجهة وندرسوا ماذا؟ الطول. شكون اللي يعطينا الجهة؟ هو المعلوم. تسمى الجهة الموجبة لها هي بي أ، يعني من بي نحو أ، يعني نمشيو بالطريقة هذا هو الجهة الاتجاه الموجب تاع النقطة تاع الشعاع أ جي. إذا هنا أ تسمى جي باينة بلا حد تجي من علاش تكتب على الاتجاه الموجب. هي تجي منا على يسار أ زيد وبالطول دير 3 على 2 معناها واش؟ معناها 1.5. يعني أ جي هو عبارة عن بي أ ونصف. إذا نمشيو بي أ ونصف. فهمت؟ ندو فيه شوية في المستقيم أ بي. إذا هذا الطول تقريبا هو بي أ والنصف تاعو تسمى نقطة جي راح تكون هذه نقطة جي. لاحظ أ جي طول أ جي هذا له نفس الطول تاع بي أ بواش بوحدة ونصف. إذا اعتبرنا هذا وحدة إذا وحدة ونصف. إذا النقطة جي راح تجي على يسار. إذا في النقطة أ جي لا نفس الاتجاه الموجب وبوحدة ونصف. طيب نشوف الحالة الثانية. تبارك لك عزيزي الطالب ممكن مثال الأول ما تفهمش المثال الثاني تفهم. مثال الثاني أ جي تساوي ناقص 2 على 3 من بي أ. حنا أول حاجة قلنا لازم نحيو على إشارة الناقص. كيف نجي نكتبوها ناقص 3 بي أ؟ نجي نكتبوها زائد 2 3 أ نعكسو الشعاع. تمام؟ إذا أ جي تساوي 2 3 أ. نلاحظ بلي 2 3 واش بين؟ أقل من الواحد ولا أكثر من الواحد؟ هذا أقل من الواحد بيسك البسطة هو أقل من المقام. أقل من الواحد واش قلنا؟ النقطتين ماذا بينا بعدهم على بعضهم. إذا نحط النقطة مثلا الأولى هنا أ النقطة الثانية نقول تكون ب بعدهم على بعضهم. ردوا فيهم نرسم حامل القطعة أ ب. أيوا نرسموا الاتجاه الموجب. الاتجاه الموجب قلنا من أ إلى ب، من أ إلى غير ب. تسمى له الاتجاه الموجب تاعنا نمشيو هكا
تسمى بهذه النقطة جي راح تجي، لكن نقول الجهة علاش؟ باش نقول لك الجهة اسكو تجي على اليمين ولا تجي على اليسار. إذا باينة بلي الجي تجي على اليمين، علاش؟ باش كي نقول جي تبع نفس الاتجاه الموجب تاع أبي، فاهمين؟ إذا هذه الجهة نروحوا لواش؟ نروحوا للطول. الطول يقول لي 2/3 من أبي، واش معنى 2/3 أبي؟ المقام هو القسم، يعني باش نقسم راح نقسم قطعة مستقيمة على 3. لاحظ نقسم قطعة مستقيمة على 3، شكون اللي قال لي قسم على 3 هو المقام. ونهزوا منها زوج. كي شغل نطيش 3 كاع لي كابريس نقول لك هز زوج، واش درت انت؟ هزيت زوج من 3. نطيش 5 كاع لي كابريس نقول لك هز 3، تسمى لك هزيت 3 من 5، 3 من 7، واضح ولا؟ إذا 2/3 تسمى 3 هذا المقام هو القسمة، و2 هو اختيار، تسمى نختار 2 من بين واش؟ من بين 3. إذا هذا هو الطول 2/3، تسمى هذه نقطة جي. إذا لاحظ بلي جي أنا 1 2 3، جي واش هي؟ جي هي 2 من ماذا؟ 2 من 3 أبي، واضح ولا؟ ولها نفس الطول، نفس الجهة تاع الاتجاه الموجب اللي هو أبي، تمام؟ نروح للمثال رقم 3. تبقى برك عزيزي الطلبة اللي قلت لك مش مثال ولا واحد ولا 2 تفهم. واحدة كلمة. مثال الثالث واش قال لنا؟ جي تساوي 3/5. مثال الثالث جي تساوي 3/5 أبي. لاحظ بلي هذه موجب ما نغيرش. واش نديرو؟ 3/5 لاحظ بلي راه عدد أقل من الواحد. واش نديرو؟ تسمى نبعدو بين و بي، ولا كي يكون عدد أقل من الواحد نبعدو. نرسم الحامل، نرسم الحامل علاش؟ باش نشوفو نقطة جي وأين تقع. نرسم الحامل، فوالا. نعينو الجهة الموجبة واش هي؟ قال لي أبي، هذا هو الشعاع أبي كيكون هنا موجب، وهذا هو اللي يعطيك الجهة الموجبة من إلى بي، تسمى هذا هو الجهة الموجبة. فهمتوا ولا؟ تسمى باينة بلي نقطة جي راح تجي على اليمين. 3/5. قداش عندي كابي تاع كابريزا؟ عندي 5، قداش نهز منهم؟ 3. إذا 5 هي اللي قاعد تقول لك مثلا قداش تقسم هذه إلى 5. إذا 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. إذا الخمسة هذه شكون يعطيها لي؟ المقام. إذا 3/5، 5 يعطيني القسمة، هو المقام، هو اللي يقول لي اقسم. 3 راح نخير، هو قلنا تاع واش؟ 3 هذا تاع اختيار. هذه الطريقة تاعنا برك، يعني ماشي تلقاو عدة طرق، بصح هذه الطريقة دقيقة جدا. إذا نهزوا الجهة، فهمنا على الجهة، هذا هو الجهة الموجبة، ومن بعد نروحوا للطويل أو الطول. إذا راح نهزوا 3 نحسب. إذا أعيد 1 2 3 4 5، هذه 5، وقال لي جي هي 3/5، نهز 3 من 5. إذا هذه نقطة جي. نقطة جي تاني. إذا لاحظ بلي جي هي نفس الاتجاه تاع بي، إذا جهة مليحة، والطول جي هو 3 من ماذا؟ من 5 بي. فهمتوا ولا؟ مليحة؟ نروحوا المثال الموالي اللي هو ندخل نرجع 3 نقط. كيفاش عرفتوا بلي 3 نقط؟ بيسك عندي و بي و سي. عندنا 3 نقط و بي و سي. هذا مثال، هذا شوية يحتاج إلى التركيز، لكن فيه نفس الخدمة اللي كنا نخدموا فيها في واش نقطتين. وش هو فيه؟ محصلة فقط. أنا قبل ما ندخل للمثال الأخر راح ندير تذكير فقط كيف نحسب أو نلقى الشعاع محصل تاع شعاعين. مثلا عندي شعاع بي، هذا الشعاع بي، بغيت نجمعوا مثلا شعاع سي، نجمعوا مع شعاع آخر وليكن شعاع سي. كيف نديروا عزيزي الطالب؟ كيف نديروا؟ مثلا عندنا شعاع بي، وبي، بغينا نجمعوه مع شعاع مثلا وليكن شعاع سي. كيف ندير؟ نرسم محصلة شعاعين. كيف؟
من نهاية نعتبره الشعاع الأول وهذا الشعاع الثاني. من نهاية الشعاع الأول نرسم شعاع يساوي ويوازي الشعاع الثاني، يساوي ويوازي الشعاع الثاني، يعني مساوي له. كي شلون نرسموه حبة مقلوب أو متوازي أو لا. ومن نهاية الشعاع الثاني نرسم شعاع يساوي ويوازي الشعاع الأول، يساوي ويوازي الشعاع الأول. من نهاية الشعاع الثاني نرسم شعاع يساوي ويوازي الشعاع الثاني بالطريقة هذه. ثم أصل بين البداية وبين النهاية، أصل بين البداية وبين النهاية. راح نتحصلوا على الشعاع هذا ذو اللون الأزرق. الشعاع هذا راح نسميه هو عبارة عن واش؟ هو عبارة عن A B، الشعاع A B زائد شعاع ماذا؟ AC. واضح؟ هذه كيف نرسم محصل شعاع. عندنا طريقة ثانية كيف نرسم محصل شعاعين بنفس الطريقة. واش نديرو؟ نتبعوا نفس الأشياء تاع قبل. عندنا طريقة واحدة أخرى، هذا الشعاع A B وهذا الشعاع AC. نهزوا نفس المثال الآخر باش نقارنوا بين الطريقتين. مثال AC. الطريقة هذه الطريقة الأولى. نشوف الطريقة الثانية. الطريقة الثانية واش نديرو؟ هي طريقة السحب. كيف نسحب؟ راح نسحبوا أحد الأشعة، إما الشعاع الأول أو الشعاع الثاني. لازم تكون نهاية الشعاع الأول هي بداية الشعاع الثاني. راح نطبقوا قاعدة نظرية شارل. كيف؟ راح نسحبوا الشعاع هذا اللون الأحمر، نسحبوا بطريقة أنه يرتاح مع نهاية الشعاع الأول. وي تسمى هذا نسحبوا إلى نهاية الشعاع الأول، نفس الطول، نفس الجهة، نفس الحامل. فمن هذا يساوي هذا، صعب هذا يساوي هذا راح نحيو. واش نديرو؟ راح نطبقوا نظرية شارل. إذا كانت نهاية الشعاع الأول هي بداية الشعاع الثاني حسب نظرية شارل واش هو؟ A B زائد B C هو الطول AC. واش نديرو مباشرة؟ راح نوصلوا بين النقطة A والنهاية تاع الشعاع الأخير خلاص المتحصل. إذن هذا هو A B زائد AC. بعض نفس حصلنا نفس الشعاع ذو اللون الأزرق. ممكن طالب يطرح لي السؤال يقول لي لا ما استعملناش هنا هذا زائد هذا، علاش؟ لأنه ما يصلحش تطبق الشرط هذا، لأنه نهاية الشعاع الأول ماهيش هي بداية الشعاع الثاني. هنا عندنا نفس البداية. واضح؟ باش نطبق علاقة شارل لازم يكون نهاية الشعاع الأول، لاحظ نهاية الشعاع الأول النهاية تاعو هي بداية الشعاع الثاني. واضح؟ باش تمكننا باش نطبق شارل درنا قاعدة السحب، بالأفكار هذا وبالمحصلة هذه نجموا نخدموا مرجح ثلاث أو نشأوا مرجح نقطة اللي هي مرجح ثلاث نقط. واضح؟ تبع معي عزيزي طالب مليح وركز معي مليح باش الأمور شوية تحتاج إلى تركيز. عندنا RG، بسم الله، RG تساوي 2 على 3 AB زائد 3 على 5 AC. أيوه 3 على 5 AC عفوا. واش راح نديرو هنا؟ هنا نطلب منك عزيزي الطالب انه RG اللي ما تفوقش فيها السحب. واش نديرو؟ راح نمثلوا صح محصلة شعاعية. إذا نقوم ماذا؟ أول خطوة أولا نقوم برسم الشعاع المحصل. ماذا؟ للطرف الثاني 2 3 A B زائد 3 AC. واش نديرو هنا؟ نحطوا النقطة A الطريقة هذه مثلا A. لاحظ هنا 2 3 A B، لاحظ المقدار هذا راهو أقل من واحد. إذا واش نديرو؟ واش تفهمنا بين A و B لازم نبعدوا البارامتر. بعد فيها البارامتر. مليح. 3 على 5 AC كيف 3 على 5 أقل من واحد. إذا واش نديرو؟ بين A وبين C نزيدو من بعد مثلا. نوصلوا بين A و B وبين A و C، نوصلوا بالنقط، نوصلوا بيناتهم، نوصلوا بين نقطة A و B ونوصلوا بين نقطة A و C. الطريقة
فهمين؟ نعيدو 2 على 3 من ا بي، 2 على 3 من ا بي، فهمنا بلي كلمة 2 على 3 من ا بي معناه راح نقسم الوحدة ا بي هذه تعرف القسمة إلى 3. نقسم الوحدة ا بي إلى 3 هين وننزلو منها قداش؟ 2. ننزلو منها 2 وي 1 2. إذا هذه واش تمثل؟ هذه تمثل 2 على 3 من ماذا؟ من ا بي. واحد مليح كيف راني قاعد نخدم، قاعد كل واحدة نخدمها وحدها. نروح الأخرى 3 على 5 أ سي، يعني نحكم الوحدة أ سي. لاحظ 3 على 5 أ سي. تسمى الوحدة أ سي نقسمها لواش؟ ل5. 1 2 3 4 5. هذه هي أ سي. إذا قسمتها ل5. 1 2 3 4 5. 5 وحدات. هي ونصف منها 3. 1 2 3. إذا هذه واش تمثل؟ نديروها باللون الأخضر. هذا الشعاع يمثل ماذا؟ يمثل 3 على 5 من أ سي. وهذا اللي باللون الأصفر يمثل 2 على 3 من أ بي. واش نديرو بعد؟ صايدك لقينا المقدار هذا ولقينا المقدار، واش نديرو بعد؟ راح نديرو الشعاع المحصل كما كنا نديرو قبل. راح نرسم الشعاع المحصل اللي هو واش يقول؟ من نهاية الشعاع الأول نرسم الشعاع يساوي ويوازي الشعاع الثاني. نرسم الشعاع المحصل. لاحظ. تبقى مليح عزيزي طال. ومن نهاية الشعاع الثاني نرسم الشعاع يساوي ويوازي الشعاع الأول. بالطريقة هذه. والله. فاهمين؟ طريقة كيما هذه واضح ولا؟ واضح. نصل بين النقطة أ والنهاية هذه، نوصل بين النقطة أ والنهاية هذه بطريقة كيما هذه. نوصل بيناتهم، واضح. هذا هو الشعاع المحصل لماذا؟ ل 2 على 3 من أ بي زائد 3 على 5 من أ سي. زائد 3 على 5 أ سي، هذا هو الشعاع المحصل. إذا واش نديرو هذيك الساعة؟ واش نديرو هذيك الساعة؟ نلعب على الشعاع المتحصل عليه. نلعب على الشعاع المتحصل، يعني كي نلقى المقدار هذا الشعاع المتحصل عليه، فالنهاية النقطة هذه المتحصل عليها ماذا عزيزي الطالب؟ هذه هي النقطة جي. إذا أنت كي ترسم الشعاع المحصل بمجرد أن توصل الشعاع المحصل فالنقطة اللي توصلت عليها هذيك الأخيرة فهي نقطة جي المتحصل. واضح؟ يبدو لي أن المثال الأول شوية مش واضح، نزيد نشوفوا المثال الثاني باش تزيد تفهموا مليح. هكا نزيد نشوفوا المثال الثاني. تبع معايا مليح. المثال الثاني واش يقول؟ نقول لك عزيزي الطالب مرشح 3 نقاط تحتاج وجه، تحتاج إلى تركيز، تحتاج إلى تركيز. نشوف المثال الثاني أ جي تساوي 2 على 3 أ بي. المثال الثاني اللي خدناه معليش. شو المثال الآخر؟ أ جي تساوي نص أ بي. نص أ بي ناقص 2 من أ سي. ناقص 2 من أ سي. بنفس الطريقة نحطوا نقطة أ لا على التعيين. نقطة أ لا على التعيين. عندنا نص أ بي، نصف أ بي تسمى نبعدوا شوية بين أ وبين بي باسكو المقدار نص أقل من 1. نص أ بي وناقصين أ سي. لاحظ بلي المقدار هذا أكبر من 1 وبالتالي واش راح نديرو؟ راح نكبرو. تسمى كبرو عفوا راح نصغرو هذه النقطة سي. إذا لاحظ هنا بلي أ جي نجم نكتبوها بالطريقة هذه تساوي نص من أ بي. كي تفهمنا بلي ناقص ما نديروهاش، ناقصين أ سي نرجعوها زائد 2 سي أ. 2 سي 2 من سي أ. تمام؟ بون نوصلوا بين النقطة أ و بي، نوصلوا بين النقطة أ و بي. ونوصل بين النقطة أ و سي. إذا نص أ بي تسمى النصف تاع أ بي، هذه هي النصف تاع أ بي. هذا واش يمثل؟ يمثل 1 على 2 من أ بي. فهمين؟ بون 2 من سي أ. 2 من سي أ، واش معناها سي أ؟ يعني قدر نزوق نخليوها ناقصين أ سي. ناقصين أ سي واش راح نعكسوا الاتجاه تاع أ سي، تاع الاتجاه الموجب تاع أ سي، تسمى نمشيو بالعكس. أو نقولوا 2 من سي أ، هذه سي أ
وهذه السي ا، تسمى نهزو زوج مرات من السي ا. لاحظ مليح، هذا الطول سي ا مره واحده، نزيدو له السي ا واحد اخر، الضعف تاع السي ا. الطريقه كيما هذه، فهمين؟ هذا الطول سي ا وهذا الطول سي ا، هذا كله هو ماذا؟ هو 2 من سي ا. لاحظ مليح عزيزي الطالب، واش نديرو هنا؟ درك انا حنا على الشعاع هذا، نجمو نعتبرو نهزوه باللون الازرق. الشعاع هذا نحتاجو محصل الشعاع هذا اللي هو نص ا بي، ونحتاجو المحصله تاع الشعاع هذا اللي هو 2 من سي ا، 2 من سي ا اللي هو الجهه الموجبه تاعو بالطريقه من السي الى، نحتاجو المحصله تاع الشعاع. هنا احسن طريقه نديروها هي طريقه السحب. كيف طريقه السحب؟ واش نديرو؟ راح نسحبو الشعاع هذا باش نطبق علاقه شرط، نسحب الشعاع هذا الى نهايه الشعاع هذا. لاحظ مليح، نسحب الشعاع هذا الى نهايه الشعاع هذا، نص ا بي نسحبوه الى نهايه الشعاع 2 سي ا، نفس الطول، نفس الجهه، نفس الحالة. فوالا طريقه كيما هذه، طريقه كيما هذه. هاي ولات عندي علاقه شهر، نهايه الشعاع الاول هي بدايه الشعاع الثاني. واش نديرو ديك الساعه؟ نوصل بين ماذا وبين ماذا؟ بين البدايه وبين النهايه. هذا هو الشعاع المحصل. لكن هنا حذري، هذا الشعاع المحصل واضح؟ هذا الشعاع المحصل له فيه زوج، يعني هذا زي هذا، هو هذا. نجم نعتبر بلي الشعاع هذا ككل هو الشعاع في، فهمت ولا؟ هو الشعاع في، إذا هذا هو في. هنا مكتوبة ا جي تساوي في، وانا شنو نحط نقطة جي باش يكون ا جي يساوي الشعاع في. إذا ا جي يساوي في، تسمى راح تكون لهما نفس الجهة ونفس الحامل ونفس المنحى، نص من نفس الطول تاع المقدار هذا. طريقة كيما هذه. هذه هي النقطة ماذا؟ النقطة جي. لاحظ بلي الشعاع ا جي يساوي الشعاع في، لهما نفس الطول، نفس الجهة ومتوازيين نفس الحالة. إذا نقطة جي راح تكون بالطريقة تعيونها. نقطة جي راح تكون بالطريقة هذه. واضح ولا مش واضح؟ قد يكون نرسم العكس، نسحب هذا بالعكس، تسمى الشعاع هذا نسحبه بالعكس، راح تكون كذلك النقطة جي راح تحل هنا، يعني تسمى نهاية بداية الشعاع الثانية تكون بالطريقة كيما هذه، وراح يكون عندك نفس النقطة جي راح تحل نفسها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.